السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم قناة لبنى ماهر على فيديو جديد وفيديو نهار اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم في هذه الحلوة اولا غريبة البهلة اللي كتجي خطيرة مقرمشة وهشيشة مرملة، كتجي ممتازة والمذاق لذيذ بزاف، سهلة في التحضير ديالها، بسرعة كنوجدوها بمكونات اللي هي عادية. كنتمنى لا فيديو ديال نهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم، غنشارك معكم فيه جميع الاسرار باش تجينا واحد الغريبه مشقه وناجحه كيف ما عودتكم دائما، تكون طايبه من الداخل، اللون موحد من برا ومن الداخل نفس اللون. الاسرار كامله غنشاركها معكم في هذا لا فيديو، عدد الحبات اللي عطاتني، كذلك الثمن بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يخدموا لي كوموند، فغنخليه لكم في صندوق الوصف كيف العاده وكيف ما عودتكم دائما. كنتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم، تبارطاجيو به العائله والاصدقاء باش تعاون فائده وباش تشجعوني وتحفزوني انني نعطي دائما المزيد والمزيد. وما تنساونيش الا كنتوا اول مره كتشاهدوا هذه القناه من سبسكرايب تفعيل الجرس باش توصلوا دائما بجديد القناه. اكيد الى عجبكم المحتوى كيف ما كنقول لكم دائما، وندوزو مباشره المقادير. اول حاجه عندي هنايا غادي نحتاج 125 غرام ديال الزبده لينه بحراره المطبخ، عندي كاس ديال سكر سنيده اولا سكر حبيبات كاس عامر، على هذا القياس هذا ماشي ممسوح يعني ناقص واحد شوي كيف ما كتشوفوا معايا من قياس كاس العنبه. كذلك كاس ديال الزيت نفس القياس. الا استعملتوا زبده حيوانيه حاولوا ديروا غير نص الكميه ديال الزيت. هنا عندي قبيصه ديال الملح، عندي واحد رويس معلقه ديال القرفه، وعندي واحد الحبه ديال الخميره المعجونه كيف ما كتشوفوا معايا، قياس ديال العدسه يعني اللي كتعطينا واحد التشقق رائع لهاد الغريبه هذه ممتاز. هنايا غادي نحتاج واحد المعلقات اولا قياس يعني اللي بغيتو نتوما، فقط تكتفيو بالقياس اللي غادي يعطيكم واحد اللون زوين. كذلك الغريبه كيعطي واحد المذاق زوين لان منسم بالقرفه داك النوع البسكوي مطحون، ممكن ديروا اي نوع بغيتو. هنا عندي شويه ديال الكركاع اللي هرمشو كذلك في الهاشوار عادي يعني ما كنحمرو ما حتى شي حاجه. وهنا عندي غنستعمل 15 غرام ديال خميره الحلويات، وكذلك عندي الدقيق على حساب الخليط والنوعيه ديال الدقيق. انا غادي نقول لكم شحال خدات ليا ديال الدقيق. هنايا ضفت الزبده من عفوا الزبده يعني بدرجه حراره المطبخ، كذلك السكر، وضفت هذيك القبصه ديال الملح، هذيك الحبه ديال الخميره وشويه ديال القرفه. غنخلط كل شيء مزيان مزيان، ضروري هذه المرحله اننا المكونات نخلطوهم مزيان حتى تولي لينا الزبده على شكل كريمه، يعني ما كتبقاش تبان لينا ديك السكر سنيده هكا كينا سايحه، يعني هكا كتنسجم مزيان صافي. وكنضيفوا عليها الكميه اللي عندنا ديال الزيت وكنبداو ندخلوا فيها وسط هذا الخليط هذا مزيان مزيان حتى كتندمج لينا المكونات كامله وكيعطيونا شكل كريمه اولا بوماد اللي غادي تشوفوا معايا. ضروري ما اننا نخدموهم مزيان مزيان باش ما يبقاوش لينا هذوك الكتل ديال الزبده هكا حبيبات بزاف باينين. صافي كنحاولوا نخدموهم بهذه الطريقه مزيان مزيان. فهاد الغريبه ساهله البنات بسرعه كتوجدوها، نص ساعه كتخلطيها، بخصوص لما عندك لا تصوير لا والو راه دغيا دغيا. هنايا شوفوا معايا غنضيف هاد البسكوي اللي هرمشتو في الهاشوار، عندي ضفت 3-4 ديال المعالق عامرين كبار بومبي، وداك شويه اللي بقى زدتو حتى هو مكاينش لاش يضيع. صافي 4 ديال المعالق كبار عامرين مزيان ديال البسكوي. وعندي هنا كذلك الكركاع اللي خليته هكا فيه طريفات، حتى البسكوي ممكن تخليو فيه هكاك شويه طريفات. هنا كيف ما شفتوا معايا كذلك 4 ديال المعالق ديال الكركاع مهرمش. بالنسبه للبسكوي ممكن ديروا اي نوع نتوما عندكم، او لم توفر عندكم البسكوي ديال الكوك، اي نوع ديال البسكوي تعجبكم ويكون فيه حتى اللون هكا باش يعطيكم لون زوين. كذلك الكركاع ممكن انكم تعوضوه فقط بكاوكاو او زنجلان اللي يعجبكم اللي بغيتو. دائما دائما حاولوا انكم تخدموا بالموجود في البيت. هنا كنحاول نضيف الكميه اللي عندي ديال الدقيق، وكذلك هنايا غادي نضيف هذيك الكميه ديال الخميره ديال الحلوى، ضفت ساشيه فيها 11 غرام وكنزيد واحد 4 غرام هكاك حتى 5 الماكسيموم، يعني واحد 15 غرام في المجموع ديال خميرات الحلويات.
وكنبدا نضيف الكميه ديال الدقيق والخميره وكنبدا نخلط بشويه بشويه. كيف ما كتشوفوا معايا كندخلوا الدقيق غير بشويه في العجين حتى كنحصلوا على واحد العجينه اللي كتكون ناشفه، ماشي طريه بزاف وماشي قاصحه، ماشي نفس القوام ديال العجينه اللي كنخدموا بها الغريبه العاديه. لا، هذه غريبه لابد من القوام ديال العجينه يبقى لينا شويه رطيطه، يعني ما نقصحوهاش بزاف حتى تولي العجينه مفرته. لا بتاتا، هنايا كتجينا العجينه لينه ولكن ماشي مرخوفه، يعني لينه وشاده واحد شويه راسها، مهم رطب من العجينه اللي كنخدموا بها الغريبه. شوفوا معايا القوام كيفاش داير، يعني القوام ديالها هكا رطيطه، يعني كنشكلوا الكرات ديالنا بكل سهوله. شفتوا معايا؟ وانا دائما كندير هاد العمليه هكا باش نجيب الوحدات قد انا دائما كندير عيني ميزاني، فكنصور معاكم الوزن هكا باش تشوفوا معايا. هنا هاد الغريبه كنديروا اقل واحد الغرام او لا زوج على الغريبه العاديه اللي كندير فيها دائما 30. هذه ممكن تكتفيو ب 28 27 الماكسيموم حتى ل 29، يعني من 27 28 حتى ل 29. هذا هو القياس الماكسيموم اللي تقدروا ديروا في هاد الغريبه هذه. انا كنشكلهم هكا كتعبروهم. بالنسبه لكم هكا لا بغيتوا تجيبوا الوحدات مقادين عندكم ميزان في الدار، عبروهم على هاد الشكل وبداو تشكلوا الكرات ديالكم بهاد الطريقه هذه. هكا كتخدموا خدمه نقيه وكتسهلوا على روسكم يعني الخدمه، وكتجيبوا هكا الحبات ديالكم كاملين مقادين كيف ما كتشوفوا معايا. صافي كنكملوا بهاد الطريقه حتى نشكل الكويرات او هذاك العجين اللي عندي كامل كويرات هكايا، ما كنضغطش عليهم ما والو. هنايا عندي سكر كلاصي او سكر ثقيل اللي من نوعيه جيده، يكون سكر زوين باش هكا ما يسيحش لينا، ما يذوبش فوق الحلوى ويتلصق عليها او لا يتحرق من فوق الحلوى ديالنا. صافي كنجيب الكرات ديالنا وكنفندهم هنا بنفس الطريقه ديال المعلكه، ولكن هنا ما كنهزوش فائض كتير فوق الحلوى، يعني كنفضوها مزيان، كندوزوها بين الاصابع ديالنا وكندوزوها في السكر وكندوزوها بين الاصابع ديالنا هكا حتى الا كان شي فائض كنحيدوه، وكنحاولوا نشكلوها على داك الشكل هكا كتلصق عليها داك السكر كلاصي. صافي وكنحطوها في اللاطه اللي مفرشين ليها الورق ديال الفرن بهاد الطريقه. كنديروا كميه كثيره كيف ما شفتوا معايا. الا كان عندكم بول فيه بزاف ديال السكر فكديروا كميه كثيره وكتبداو تهزوا مباشره وتحطوا مباشره في اللاطه. دائما نفضوا هذاك الفائض ما يبقاش فوقه السكر كثير فوق هاد الغريبه هذه، لان حنايا بغينا غير نغطيو ليه هذاك الوجه. بالنسبه للبنات اللي كيقولوا يا هاد النوع واش نقدروا نستغناو على سكر كلاصي، ممكن نستغناو البنات على سكر كلاصي، غير هو كينشفها من الفوق وكيعطيها واحد المنظر زوين بزاف. حتى في سميتو كتجي رائعه الصراحه. كنكمل انا بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا. الحبات راكم شفتوهم، يعني غادي ندير انا هنايا زوج ديال لاطات لان لاطه واحده ما غتكفانيش، دائما كنبعد حبه على حبه باش هكايا ما يلتصقوش من يتنفخوا. كيف ما شفتوا معايا طريفه ديال الكركاع اللي جبتهم على هذا الشكل هذا، كل نص حبه ديال الكركاع كنقطعها على 4 ديال القطع. جبت هنا البيض، فانا محتاجه غير هذاك الابيض ديال البيض وكنخشي فيه هذيك الحبه ديال الكركاع، لان الا ما درتوهاش في البيض ولصقتوها مباشره غير كطيب مع ديك الدهون ديال الحلوى، صافي مباشره كيبداو يطيحوا بوحدهم. من الاحسن انكم ديروا ليهم الابيض ديال البيض ولصقوهم. حاولوا ما تضغطوش بزاف. شوفوا هذوك التشققات اللي في التحتانيه على اليمين كاع، فهذاك التشقق الكبير كطردق، يعني كتقسم من الوسط من الجنب كتبان ديك الشقه بزاف كبيره. حاولوا انكم ما ديروش هكا كاينه، حاولوا غير تضغطوا على داك الكركاع غير شويه وتحبسوه. بالنسبه للفران كيكون مشعول على 180 درجه، انا كندير 180 درجه من الفوق ومن التحت، ما كنشعلش غير من الفوق، ولكن اللاطه كنقربها شويه للفوق يعني في الثلث الفوقاني حتى كتشقق مزيان مزيان. كننزلها للوسط ديال الفران وكنهبط الحراره ل 150 درجه حتى ل 155 كاع الماكسيموم 160، وتخليوها تحمر على الخاطر. هنا شوفوا معايا البنات هاد الحبات اللي راهم شوفوا كيفاش تشقوا بهذيك الطريقه. حاولوا انكم ما تضغطوش بزاف على الكركاع، غير شويه واحد شويه يكونوا تشققات خفيف صافي باش هكا تجيكم النتيجه ممتازه. بالنسبه للناس اللي عندهم فران ديال الغاز شعلوا عليها من الفوق
حتى كتشقق تكون شويه قريبه النار، يعني بواحد المهم اقل شويه تكون شبر، حتى الاقل شويه من شبر، يعني تكون قريبه شويه للنار، ولكن ردوا معها البال، النار متوسطه من الفوق حتى كتشقق مزيان مزيان، وهبطوها يعني نقصوا النار على الخاطر وشعلوا عليها الذهب من التحت والذهب من الفوق وخرجوها. المهم هذا مكان بالنسبه للغريبه ديالنا، هذا هو الشكل ديالها، كتجي مقرمشه وكتجي هشيشه ومرمله، صراحه كتجي ممتازه. هذه هي الكميه اللي عطاتني 30 حبه كيف ما شفتوا معايا. هذيك الحبه الاخرى اللي اللور على اليمين هي الحبه الصغيره اللي كانت بقات ليا، كانت ما كاملش فيها الوزن اللي درت في الحبات كاملين، ولكن هذا هو البلاطو اللي عطاني كامل. شوفوا معايا النتيجه كيفاش كتجي رائعه. دوك الحبيبات واخا ديال القرقعه غير قلال، غير كميه قليله، ما احتاجيتش بزاف. ممكن انكم تعوضوا بكاوكاو بزنجلان اولا باللوز، ليكم الاختيار. ممكن فقط بالبسكوي وتحمروا شويه ديال الكوك فقط بدون مكسرات. دائما كنحاول نعطيكم السهل والبسيط والاقتصادي. كنتمنى لا فيديو ديال نهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الثمن غنخليه لكم في صندوق الوصف بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يخدموا. وما تنساونيش من واحد اللايك الا عجبكم لا فيديو نزلوا دابا ديروها. كنتمنى لا فيديو تبارطاجيو بين العائله والاصدقاء باش تعمل فائده وباش تشجعوني كذلك انني دائما نبقى نشارك معكم الجديد. وبالنسبه لطريقه الاحتفاظ انا كنديرها في علبه وكنقسم بيناتهم بورق ديال الفران، وكل طبقه كندير فيها واحد 2 قطع ديال السكر باش يمصوا الرطوبه، كنسد عليها مزيان مزيان، راه كتبقى ليا مده طويله ما تخافوش منها. هذا ما كان، وغادي نقول لكم السلام عليكم ونلقاكم في فيديو جاي بحول الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.